من این حرف بزنم با این دختر. فیلم برداری کنم از این. فیلم این زنه رو بگیر داره بس. آره آره، داره زنگ میزنم، الان حرف میزنم باهاشون. We will stay صورتش بسته. Here in we are in جبل القارة، الهفوف، الإحساء. God bless King Salman and Saudi Arabia kingdom and all kingdoms in the world and all people. We always say, God give you everything good to you and your beloved one in this life and other life before he give it to me. Health, wealth, happiness, teaching, everything. And اونجا اسب بود، اسب، یکی اسب، اسب. هلا میبینیم. ما شاء الله، ما شاء الله. هون كمان احنا في جبل القارة، أرض الحضارات، land of civilization. الله المستعان على الإنجليزي تبعنا. ما شاء الله، هاي بتعمل ال خوص. الخوص. ما شاء الله عليها، الله يحفظك ويجيب لك كل شيء حلو لك قبل ما يجيب لنا. الله يحفظك ويديك أحلى جنات. يا الله. جنة لا عين رأت ولا أذن سمعت وخطر بال أحد. وياك وانت كذلك. لا بس أنت أول. أنت لما تطلع، أنت لما تطلعي لفوق أول شيء حتجيبيني أنا. أنا أدعي لك وأنت تطلعي فوق. ما عليه. وربنا بيجيب كل شيء لك. ان شاء الله. هذول قديش اسعارهم؟ هذول للبيع، ها؟ دي على 25. 25. ما شاء الله، ما شاء الله. إيه، 25. والصغار؟ ديلي على 50. على 50. ما شاء الله، ما شاء الله. ديلي على 50. على 50. إيه، okay، this one 50 ريال، 25 ريال. يعني اگر میخواین، ها؟ Just I am saying it's 50 ريال، يعني 50 تا بالإيراني و25 بالإيراني، 25 بالتركي، اللي بالتركي، الله المستعان. فهدول الله. عندك رقم تليفون ولا ما عندك؟ ها؟ عندك انستغرام، تليفون، شغلات ولا ما عندك؟ لا ما عندي. ما عندك، انت دائما موجودة هنا صح؟ أي. ام شو حضرتك؟ أي، ام علي. ام علي، والنعم فيكي، والنعم فيكي. امام علي تفضل. اعمل دنياك انك تعيش ابدا، اما اخرتك تموت غدا. اينا فكرة انشان هدول كم سعرها هاي؟ هنتين على 10 نبيع. okay okay okay. این فقط 10 ريال. این نقاشی خودش، یعنی خودش درست کرد. ما عليه، خذي هنتين ب 15. ما okay، شما بگیرین؟ من میگیرم، من میگیرم. خب انا اخذتها، مش مشكلة. انا اخذتها، مو مشكلة. Yeah, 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 and اگر you want to feel hot, you can make. ما شاء الله عليه ام علي، ما شاء الله ام علي، الله يحفظك ويجيب لك كل شيء حلو لك قبل ما يجيب لنا. ما شاء الله، احنا اخذنا هالقطعتين، okay، وحنعمل دعاية شبابنا الموجودين في كل انحاء العالم.